السلام عليكم، مرحبا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. معكم احسن. انا من قناة God of War. طبعا راح اغير القناة مالتي، اسميها محسن دراجون وراح اغيرها. اليوم جبت لكم مقطع على لعبة Clash Royale اللي نزلت على الاندرويد بالموبايل والكمبيوتر. بس البداية الدراغونية، بس راح نبدي هسه من النهاية، راح اسوي لكم تحديات ان شاء الله. بس راح نشوف هذا شو يسوي. هي طبعا لعبة جديدة، طبعا يقول لك ال prince احسن شيء. هسه شو نسوي؟ ها يعني خمسة بعد. افتح باكجات بيصير؟ clan ماكو، لا هذه clan. راح اشوفكم هسه، راح ندخل بالمفيد. يلا راح ندوس battle. انا نزلت اشوفها بالموبايل هي اللعبة، فشنو؟ قولوا وياي. انا ما العب اللعبة، انا بس ب Clash العب، لان انا دائما Clash العب. سبيلات وهذا الحرامي الفالكيرا. ايه تخلي ال archer هذا ونحرق اليوم ابو ابوه. شد انت، تعال ورا حي skeleton يلا prince، يلا يا ملك. ايه يلا دمروا. خلي شوف لعبة استراتيجية Clash Royale شباب. انا راح اصور الحلقة الاولى اللي راح تجيب مشاهدات قوية عليها. ايه بعد بقيت انت بس. الله طيح حظك ابو عباس. دمروه. هلا ايه. يلا يا حبيبي ويلي، حلو حلو. ايه حلو. winner. بس يا شباب بالقوة يعني توصل level، يعني بالقوة. تحميل. اشوف هسه انا هسه مستوى 1، وبعدني هسه هذا الصناديق دي تشوفوها، صار عندي 100 جوهرة. يعني فرق بين Clash of Clans و Clash Royale. اذا تريدون اللعبة موجود بال description. تعال نفتح باكجات. ال shop. وانا ما العب Clash هواي، بس اليوم ان شاء الله قولوا شو رايكم ب Clash Royale؟ تريدك اسوي عليها يعني هذا؟ والله ايه فتح فلوس هواي. حلو هلا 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 هلا. اوه king، ما ادري هو king لو prince. ويلي ها level 2. صح صح صح. هيك لازم. ايه والله. ايه ها يقول لي open. open. هلا هلا بالفلوس. هلا هلا. Archer بعد. الله انها شو اسمها هاي؟ هاي الملكة. بس بقول التحدي، راح اسوي لكم تحدي مال Clash Royale، بس ما بي عقاب. ويلي يابا. فانا اشكر صديقي عبد الله، هو الطالب التحديث الجديد. لأن حاولت انزلها شباب، انا حاولت انزل Clash Royale، فشنو يعني ما قدرت، يعني بالقوة. شنو هاي؟ ما قدرت انزلها، يعني الى Clash، يعني Clash Royale، يعني نقول بالقوة بالقوة. شنو هاي؟ هاي ال option ايه، تقدر تحول عربي، مو هاي العربية. حلو، احنا نريد نحول العربي. دمر ابراج تاج اكثر من خصمك لتحقيق الفوز. حلو، بس خلينا نعلي الصوت. الموسيقى ما تسمعوها. خرب النت. okay، معسكر التدريبي، هذا المعسكر لا جد قبل ما اشترك. شلون والله خلنا نربط وياها بالفيسبوك. هيش انت هذا توقفون الموسيقى، نربطها بالفيسبوك. شنو هاي؟ نفتح باكجات ما يصير بعد. نفتح المتجر في الساحة. قبائل يفتح عند المستوى 3. حلو، تعال خلينا نهجم له بعد هجمة. عسكر التدريب، ابدأ المدرب المايكي. حظا موفقا يا عمي. فارسة لا شايلها، شايلها بوكشن. شنو بتاع كوبس؟ اي هي هلا والله حلوة. لا لا حلوة Clash Royale. خلينا فارس. اوهو ماكو هسه على prince. ماكو داعي. شد اولي. هلا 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 شباب، المشكلة النت كل ساعة يروح، ما شو القضية. وشو الانترنت بالعراق مو خوش. هلا خلي ال prince يا صديقي، خلي عملاق، خلي عمالقة يا صديقي. انا وياكم اول. احسنت. اللي اشر اللي هلا هلا. بابا اشتغلوا محسن لك، اشتغلوا محسن دراجون. لو تريدوا تتابعوني بالفيسبوك موجود الصفحة مالتي. 6 ثواني يا صديقي، اكسير. يلا يا صديقي بجوز بنلحق. هو المشكلة يا صديقي عبد الله قصة. احسنت شباب، المشكلة صديقي قصة يعني جوجل مالت ال Clash، فهكروها قصة هكروها. ايش قلت بعض البحثين ضد المدرب مايك لا توجد قبيلة. يلا صندوق خشبي موافق. لا والله خشب داع. شوف شنو هو. افتح باكجات. شلون فيفا هي يعني؟ اهو النت. فلوس. فارس، فارس صديقي. هلو رامي السهام، بطاقة عادية. okay مستوى 1 لسه. تغيير الاسم متاح، بداية المستوى الرابع. حلو، يعني الشباب الابداع كلش حلو بكلاش رويال، يعني والله خوش. يا ماكو لازم طاقة. يلا انت المدرب كلاوس. الو، حظا موفقا. اول كرة راح اضرب فيها. تعالوا وين رايحين؟ نفجر السور. اوه، اثنيناتكم. خلص الصوت شوية. الأهل العظيم. وش والله هذا يعني إبداع حلو. هي هي نزل برنس يا صديقي. اوه، اوه ويلي، احسنت. ايش عبالك؟ المتوقع الوقت المتبقي يا صديقي. قال لي إيه؟ 4 بحجر واحد في الكرتون يقولون هكذا. باقي ثواني باقية. يلا آخر هجمة راح ننهي الحلقة. يلا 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 الله يوفقك ولا لا وفقك. على قبل 30 ثانية. أولي لا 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 لا، خلي مفجر سور، مفجر سور، مفجر سور. برنس، برنس اوف بيرشا. لا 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 لا، انت ماركة بعدين. لا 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 يا اخي، لا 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 لا، بس معقولة بس نقطة. يلا عادي فائز، يلا عادي. احنا جبنا قبل شوية 6 نجوم وهسه احنا 7. نفتح package. ذهب، عملاق، مطور، جيش هيكل عظمي، احنا نقول جيش skeleton. نروح على هاي. حلو. طبعا شو تريدون؟ okay شوفوا هنا نهاية الحلقة. لحظة. okay شباب هنا نهاية الحلقة مالتنا، ان شاء الله عجبتكم لا تنسون ال like و favorite و subscribe. كان معكم على العراقي محسن بقدر من قناة God of War، من قناة ما ادري شو اسم القناة، من قناة God of War. مع السلامة bye. وقول شنو ابغى العب وياكم على كلاش رويال، قولوا يعني سلسلة كلش حلوة. مع السلامة bye.